मेरा नंबर ले लीजिए, डायरेक्ट व्हाट्सएप पे चला जाएगा। 5 व्हाट्सएप पे एक मैसेज कर दीजिए।
नहीं तो काम में जा रहा है, वो नहीं रहा, आज जा रहा है। जहरी की आवाज़ है एकदम।
وتوكل على بسم الله الرحمن الرحيم طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة आखिरी सबब बची है तो बताइए बच्चों से
قالت يا أيها الملأ إني ألقي
في الأرض ولا يصلحون قالوا تواصوا بالله لنبكتنه وأهله ثم لنقولن لملكه ما شهدنا مهلك أهله إنا لصادقون ومكروا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وهدينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ولوطا إذ قال لقومه أئنكم لتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم تجهلون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون فما كان جواب قومه إلا قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء